I was so angry with what happened to her and the fact that there was no justice. He and Meghan felt they had no other option but to leave the royal family behind. واضعا يديه خلف ظهره مطأطئا رأسه، ماشيا بخطوات ثقيلة جدا، وكأنه يضرب موعدا مع سنوات طويلة من الخيبة والحزن. من هنا بدأت حكاية الأمير المتمرد مع هذه الصرخات وهذه الدموع، ومن هذه اللحظة سيكون محط اهتمام للصحافة حول العالم. هذه اللحظة التي سترسم مستقبلا طويلا من الشقاء، فبسببها أدمن على الكحول وكان يشرب في يوم واحد ما يكفي لأسبوع، ثم فكر في العقاقير لينسى الألم الذي سببه موت الأميرة ديانا. كان هذا النهج الذي اتبعه سببا للعديد من الزلات في حياته، فمرة ارتدى زيا نازيا وخرج إلى الناس، وأخرى ظهر في فيديو وهو يتحدث بكلمات منافية للأخلاق، وأكثرها سوءا هي الصورة العارية التي ظهر فيها في إحدى المواقع الإلكترونية. لكن ذلك لا ينفي حقيقة أنه كان محبا للأعمال الخيرية، لأن والدته حرصت باستمرار على زراعة هذه الخصلة بأطفالها، ولعلها زرعت فيهم أيضا بذور الاعتراض على العادات الملكية. فكان الأمير هاري دوق ساسكس أكثر المتأثرين بها، تخلى عن الواجبات الملكية وتزوج الفتاة التي أحبها، وتمرد على عادات القصر الملكي وأعلن الحرب عليهم. ولا يبدو عليه أنه سيتوقف هنا، فكيف وصل أمير ساسكس إلى هذه النقطة بالتحديد؟ ولد الأمير هاري في 15 من سبتمبر عام 1984، وهو الابن الثاني لتشارلز أمير ويلز والأميرة ديانا. سعت والدته لمنحه هو وأخوه حياة طبيعية قدر الإمكان، فزارت معهما مدن الملاهي ومطاعم الوجبات السريعة وغيرها من الأماكن التي يرتادها الأطفال الآخرون في سنهم. أبرز هاري اهتماما بالرياضة منذ صغره، فأحب ركوب الخيل والصيد. وفي عام 1989 التحق بمدرسة ويذيربي، ثم تبع شقيقه تشارلز إلى مدرسة لود جورف التي واجه فيها تحديات أكاديمية كثيرة. بعد انفصال والديه رسميا في عام 1996 كان هاري يقسم وقته في العطلة المدرسية ما بين الاثنين، فقد كان يشارك والدته مجموعة متنوعة من الأنشطة مثل زيارة عيادات الإيدز وملاجئ المشردين. وفي مراهقته شارك الأمير هاري في شرب الكحوليات دون السن القانونية، وحاول تدخين الماريجوانا خلال صيف عام 2001، فاحتلت أنشطته غير القانونية عناوين الصحف الأجنبية. لأجل ذلك قام والده بإرساله إلى مركز إعادة تأهيل في جنوب لندن ليرى عن كثب المخاطر المرتبطة بتعاطي المخدرات. في عام 2003 تخرج من مدرسة إيتون وانخرط بشكل أكبر في الأعمال الخيرية في جنوب أفريقيا تحديداً، كما ابتكر فيلماً وثائقياً بعنوان المملكة المنسية الأمير هاري في ليسوتو. ساعد الفيلم في جمع ما يقارب من $2 مليون لصندوق الصليب الأحمر. خلال هذا الوقت ارتبط بشيلسي ديفي، لكنها انفصلت عنه في وقت لاحق. في يناير 2005 تصدر عناوين الصحف بعد نشر صورة له وهو يرتدي زيا نازيا، لكنه اعتذر لاحقا إن كان قد تسبب بأي أذى لأي شخص حول العالم. وفاة الأميرة ديانا. كان لوفاة ديانا عن عمر يناهز 36 عاما تأثيرا عميقا على هاري،
وشكلت صورته وهو في سن 12 وهو يسير بشكل رسمي خلف تابوت ديانا، أثرا كبيرا في تقديس هاري من قبل الشعب البريطاني. لتبدأ رحلته الطويلة من المعاناة بعد هذه الخسارة. في مقابلة له في عام 2017 قال هاري أنه كان قريبا جدا من الانهيار، ولجأ إلى الملاكمة لمساعدته على التعامل مع حزنه. مؤخرا كشف عن إفراطه في شرب الكحول للتغلب على آلام فقدان والدته، وقال إنه ولمدة 10 سنوات كان يشرب في اليوم ما يكفي أسبوعا من الكحول، حتى أنه كان على استعداد لتعاطي عقاقير لتخفيف حدة ما كان يشعر به من معاناة. كما تحدث عن مشاعر القلق ونوبات الفزع التي كانت تنتابه جراء ما عايشه في جنازة والدته ديانا. تأثر هاري كثيرا بأسلوب حياة والدته، ففي عام 2014 قام بإطلاق ألعاب إنفيكتس جيمز، ولا يزال راعي هذه المؤسسة. يقوم أيضا برعاية العديد من المنظمات الأخرى، بما في ذلك منظمة هالو تريست وماراثون لندن الخيري ومؤسسة المشي مع الجرحى. الرجل العسكري. بعد تخرجه من المدرسة رفض الالتحاق بالجامعة، فانضم في عام 2005 إلى أكاديمية ساندهيرست العسكرية الملكية، ثم انضم في أبريل عام 2006 إلى سلاح الفرسان المنزلي بصفته ملازما ثانيا. بعدها بعام تم الإعلان عن نشر فوج هاري العسكري في العراق، ولكن بناء على نصيحة من القوات المسلحة تقرر ألا يخدم هاري مع القوات البريطانية في العراق، خوفا من أن يصبح هدفا محددا للهجوم، وبالتالي وضع زملائه في خطر. وفي ديسمبر عام 2007 بدأ خدمته في أفغانستان، بعد أن وافقت وسائل الإعلام البريطانية على عدم نشر تفاصيل عن خدمته. خلال هذه الفترة ظهر هاري في فيديو وهو يستخدم مصطلحا مهينا مع جندي باكستاني ليعود إلى الواجهة ويتصدر عناوين الصحف، وبسبب ذلك خضع لتدريبات قاسية في الجيش عقابا له. مع بداية عام 2009 تدرب هاري ليصبح طيارا في سلاح الجو، ليبدأ المشاركة بالعديد من الجولات القتالية مع الجيش البريطاني في أفغانستان. وأنهى الأمير في عام 2015 مهامه العسكرية الرسمية، لكنه استمر في التطوع لمساعدة الجنود الجرحى. وصرح مؤخرا أن أسعد فترة في حياته كانت السنوات ال10 التي قضاها في الجيش، لأنه لم يكن يحظى بمعاملة خاصة. ميغان ميركل. بدأ الأمير هاري مواعدة الممثلة ميركل نجمة البرنامج التلفزيوني سوتس في عام 2016، ولأن ميغان مطلقة وابنة لأم أمريكية من أصل أفريقي وأب أبيض، تعرضت لاعتداءات عنصرية وجنسية على وسائل التواصل الاجتماعي. وفي 19 من مايو عام 2018 تزوج هاري منها في كنيسة القديس جورج في قلعة ويندسور. حفل زفافهما كان مخالفا للتقاليد في حفلات الزفاف الملكية البريطانية، حيث لم توجه أي دعوات رسمية للقادة السياسيين لحضور هذا اليوم. مع زواجه منحته الملكة إليزابيث رسميا لقب دوق ساسكس وألقابا أخرى. بعد زواجهما بعام ولد ابنهما الأول آرشي هاريسون. في العام الماضي أعلن هاري وميغان انسحابهما من واجباتهما الملكية، وعلى إثر ذلك قال دوق ساسكس أن عائلته بدأت بمقاطعته ماليا، وأن والده توقف عن مهاتفته بعد أن قرر الاستقلال. كما كشفت ميغان عن العنصرية والكراهية التي تعرضت لها داخل القصر، وأكدت أن أفكارا انتحارية راودتها، وأنها لم تتلقى أي دعم نفسي، حيث تم مصادرة رخصة قيادتها وجواز سفرها بعد زفافها. كما أن أفرادا من العائلة الملكية ناقشوا مدى أحقية منح ابنها لقب أمير، وذلك بسبب لون بشرته السمراء. يعيش هاري وميغان مع ابنهما في شمال لوس أنجلوس كاليفورنيا، كما ينتظران مولودة جديدة هذا الصيف. وبعد انفصالهما عن العائلة الملكية لا بد أنك تتساءل كيف سيعيش الطرفين بدون مساعدة العائلة المالية؟ إليك الإجابة.
الملياردير القادم. قبل تركهما بريطانيا كان تمويل مصروفاتهما يأتي من ولي العهد الأمير تشارلز، ونسبة 5% فقط من المنحة الملكية. فبين عامي 2019 و2020 صرف الزوجان نحو 7,700,000 دولار، ما عدا تكاليف الحماية الأمنية والمقدرة بنحو 5,500,000 دولار سنوياً. وبعدما تأكد الجميع من عدم عودتهما تم إيقاف تمويلهما بشكل نهائي. فمن أين يصرف الزوجان؟ بالرغم من تكتم هاري عن ثروته ورفضه الإفصاح عنها، إلا أن وسائل الإعلام قدرت ثروته بنحو 40 مليون دولار، أغلبها نصيبه من تركة والدته الأميرة الراحلة ديانا سبنسر، التي تركت نحو 30 مليون دولار في صندوق الاستثمار لولديها ويليام وهاري، حيث تضاعفت قيمة الصندوق منذ وفاة والدته ليصبح عند 60 مليون دولار تقريباً، بالإضافة إلى نصيبه من تركة الملكة الأم التي أوصت بحصة إلى الأمير هاري تبلغ قيمتها نحو 10 ملايين دولار. أما ميغان فثروتها من أعمالها الدرامية والسينمائية فتصل إلى 5,500,000 دولار، وبعد انفصالهما عن العائلة أصبح بإمكان الطرفين عقد الصفقات التجارية والاستثمارية. كان أولها عندما وقع كل منهما عقدين مع شركة نتفليكس وسبوتيفاي، بلغت قيمة العقدين نحو 100 مليون دولار. كما اشتهر الزوجان على مستوى إلقاء الخطابات في المناسبات المختلفة، مثل خطاب هاري الأخير في بنك جي بي مورغان مقابل 1,000,000 دولار. وتشير التقديرات أن الزوجان متجهان لتحقيق ثروة بنحو 1,000,000,000 دولار خلال عقد من الزمن، متجاوزين بذلك ثروة ملكة بريطانيا والتي قد تصل إلى نحو نصف مليار دولار. منذ صغره كان الأمير هاري محط اهتمام للصحافة الإنجليزية والعالمية، التي كانت تتابع أدق التفاصيل في حياته الشخصية، وكانت أكثر الأخبار إثارة تلك التي نشرها موقع أمريكي في عام 2012 عندما نشر صورا للأمير هاري وهو عاري بفندق في لاس فيغاس، وما زالت أخباره حتى اليوم محط اهتمام العالم أجمع، وخاصة بعد تمرده على العائلة المالكة. ومن أكثر العبارات التي يواظب على قولها: كل ما أريد القيام به هو جعل والدتي فخورة بشكل لا يصدق. برأيك، هل ما يفعله هاري اليوم كان من أمان الأميرة ديانا؟ وهل سيتسبب دوق ساسكس بثورة يمكن أن تسقط الحكم الملكي البريطاني؟